البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى اموركم تكون مزيانه، صحتكم تكون مزيانه. واحد لا طاخت واللي هي بمكونات بسيطه جدا وغير مكلفه. دونك تقدروا مثلا ديروها ولا تحضروها في اعياد الميلاد او لا في راس السنه، وكما قلت لكم كتوجد دغيا دغيا وبمكونات بسيطه جدا اللي تقدر تكون متوفره في جميع البيوت. دونك بلا ما نطول عليكم غادي ندوزو المكونات ديال الوصفه. اذا غندوزو المكونات، دونك غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، غادي نحتاجو 2 معالق كبار نتاع الكاكاو، بيان سور تقدروا ديروا الكاكاو العادي ولا المر. غادي نحتاجو ايضا 2 خمارات حمر و2 ديال الفاني. غادي نحتاجو نص كاس الزيت النباتيه، وغادي نحتاجو كاس ديال العنبه ديال سنيده، وغادي نحتاجو ايضا كاس نتاع الحليب، دونك العبار كله بكاس ديال العنبه. وغادي نحتاجو بيان سور قريصه ديال الملحه، وما غاديش نستعملوا الطحين، دونك غنديروا بلاصتو صابلي. غنحتاجو 2 ديال الباكيات نتاع صابلي. دونك دابا غندوزو الطريقه ديال التحضير. دونك دابا غادي ندوزو الطريقه ديال التحضير ديال لا طاغت ديالنا. اول حاجه غادي ناخذ مولينيكس وغادي نديرو فيها داك الصابلي. دونك غادي نهرمشوه ولا غادي نهرسوه غير بيدينا، وغادي نديروه اول حاجه غادي نديروه في مولينيكس، ومن بعد غادي نزيدو عليه المكونات الاخرين، وبيان سور دوك الحليب وداكشي راه غادي يفزقوه وغادي يتطحن بسهوله في مولينيكس. من بعد غادي نضيفو على داك هيرنيس كاس ديال الحليب باش كيفزق لنا داك هيرنيس وكيتسهل في الطحن ديالو. غادي نزيدو عليه نص كاس ديال الزيت، ومن بعد غادي نزيدو عليه 4 البيضات. دونك ب4 بيوم غادي نديرهم في مولينيكس اللي غادي يكونوا بطبيعه الحال بحراره المطبخ. ثم غادي نزيدو كاس ديال سنيده، وغادي نزيدو الخمارات. دونك غادي نزيدو الخماره الاولى ثم الخماره الثانيه، 2 خمارات حمر، وغادي نزيدو 2 ديال الفاني. دونك باش تعطينا نكهه د الفاني في لا طارت. ومن بعد غادي نزيدو 2 معالق كبار نتاع الكاكاو. وما نساوش بيان سور قريصه ديال الملحه. من بعد غادي نمزجو كاع الخليط ديالنا في مولينيكس مزيان حتى ندمجو جميع المكونات وكتولي لا تيكستور بحال ديال الكيكه. وغادي نخليوها تطحن مزيان مزيان، دونك حتى يندمجوا المكونات مع بعضياتهم. وغادي ندوزو الطريقه اللي غادي نطيبوها بها. دونك غادي ناخذوا اللاطه اللي غادي ندخلوها للفران واللي غنديروا فيها الجينواز ديالنا، وغادي نستعملوا الورق ديال الحلوه باش تسهل علينا اننا من بعد ما طيب نحيدوها. دونك وغادي نكب الخليط ديالي، وكما كتلاحظوا في الفيديو دونك الطريقه باش كنكبها باش كتهوى داك الخليط اللي درت. دونك وكنعاود نطلقو مزيان مزيان، ومن الاحسن تكون اللاطه متيسعه لان ما خاصهاش تجينا غليظه بزاف. دونك غادي نطلق الخليط ديالي في اللاطه اللي غادي ندخلها للفران من بعد ما بيان سور خليت الفران كيسخن على درجه حراره 180. وابخي غادي ندخلها وما غاديش نطول، خصنا نردوا البال لان ما فيهاش الطحين. دونك غادي طيب دغيا دغيا، دونك 10 دقائق فقط ما بين اننا نديروها الفوق والتحت. دونك 10 دقائق وغنحيدوها لان دغيا كطيب حيت ما فيهاش الطحين.
من بعد ما خرجنا لا جينواز ديالنا من الفران هانتوما كما كتلاحظوا دونك كطيب دغيا وكتجي خفيفه وما تحتاجوش كاع تسقيوها بشي حاجه دونك كتجي هشيشه كتجي رطبه. وكذا هو المول اللي غادي نستعمل باش الحلوه تاخذ ليا لا فورم ديالو دونك اللي هو مول عادي باش تعرفوا ان راه ممكن ديروا اون طارت باي حاجه متوفره عندكم في البيت. الوغ كل واحد يقدر يستعمل لو مول اللي بغا واللي عنده. دونك انا عندي مول طويل غنحاول نقطعهم على العبار ديال المول دونك بالطول غادي نقطعوها غير بشويه لان راها كتكون هشيشه. دونك غادي ندوزو باش نحضروا لا كريم اللي غادي تكون في الطبقات نتاع لا طارت ديالنا. الوغ غادي نحتاجو القشده الطريه وغنحتاجو منها 3 ديال المعالق وتقدروا تستعملوا اي قشده طريه متوفره عندكم في المنزل ماشي بالضروره هذه اللي وريت في الفيديو. من بعد غادي نزيدو سكر كلاصي دونك غنزيدو 2 معالق كبار ما يكونوش عامرين بزاف الا كنتو كتبغيو الحلاوه سينو تقدروا ديروا غير معلقه واحده. وغادي نحتاجو الجبن دونك اللي كيتستعمل الحلويات وتقدروا بيان سور تستعملوا اي جبن متوفر عندكم في الدار. دونك غادي نديروا منه 2 معالق كبار. وغادي نطربوا الخليط ديالنا دونك غادي نبقاو نطربوه حتى غادي نلاحظوا ان الحجم بدا كيتضاعف وغتولي على شكل كريم بحال خلطنا لا كريم شونتيي مي هذه غتكون اباز ديال القشده الطريه سكر كلاصي والجبن. دونك غادي نبقاو نخلطوا حتى يبان لنا بلي الخليط تخدم مزيان وبلي ولا على شكل اون كريم. من بعد ما خلطنا الخليط دونك غادي نزيدو 2 معالق كبار ديال الكاكاو باش يعطينا لو غو ديال الشوكولا وحتى لا كولور كتبدل. دونك غادي نخدموه مزيان حتى غتولي لا كريم ديالنا شاده ديك لا كولور ديال الكاكاو. ومن بعد غندوزو باش نقادو ليطاب الاولى في لا طارت ديالنا. دونك دابا غادي ندوزو باش نديرو دريساج اولا ليطاب الاولى ديال لا طارت ديالنا. دونك غادي نحط الطبقه الاولى وغادي نثبتها مزيان وغادي نزيد لا كريم وغنحاول نابليكيها مزيان باش جميع الجوانب تكون فيهم لا كريم. دونك كنحاول نابليكيها وغير بشويه لان لا جينواز فيها صابلي دونك هشيشه دونك ما نحاولوش نبركو بزاف غنابليكيوها غير بشويه. دونك من بعد غادي نزيد الطبقه الثانيه وغادي نبرك غير بشويه باش يتثبت داك الخليط التحتاني وغادي نعاود نزيد الطبقه الثانيه ديال لا كريم وغنابليكيها بنفس الطريقه. ومن بعد غادي نزيد الطبقه الثالثه وهنا كيخصنا نديرو داك الوجه اللي هو الفوق اللي كيكون عندنا الفوق في لا جينواز نردوه للتحت دونك بحال غادي نحطوها مقلوبه حيت الوجه الفوقاني غادي نديرو فيه اون كريم واحده اخرى اللي غنصوبوها بيان سور من بعد. دونك من بعد ما كنوصلوا لهاد المرحله هذه فغادي نغطيوها بالسلوفان ونحشيوها في الثلاجه لمده 2 ساعتين. دونك حتى كنقربوا نجبدوا لا طارت ديالنا من الثلاجه كنوجدوا لا كريم لان خصنا اون فوا توجد نديروها في لا طارت. كنشدوا كاسرونه كنديروا فيها القشده الطريه دونك 2 معالق كبار وكنبقاو نحركوها حتى كتذوب مزيان وكتشد الحراره مزيان وبيان سور ما خاصش البوطه تكون مجهده دونك غنمهلوا عليها وغادي نبقاو نحركوها حتى كتذوب.
ومن بعد من كتذوب لنا لا كريم ديالنا كنطفيو البوطه كنضيفو الشكلاط، واحد القياس نتاع 7 ولا 8 د المربعات، وتقدروا تستعملوا اي شكلاط عندكم. مي باش تجي لا طارت فيها اللذه دونك كنفضل انكم تستعملوا شوكولا نوار، حيت كيعطي واحد لوغو واعر وكيجي بنين بزاف في لا طارت. دونك من بعد ما كنحطوا الشوكولا في لا كريم، هذيك السخونيه كيبقى يذوب بها الشكلاط، وكنبقاو حنا كل شويه كنحركوها حتى كيذوب الشكلاط مع لا كريم. وبيان سور ما خاصش البوطه تكون شاعله، دونك كما قلت لكم غير بديك الحراره اولا بديك السخونيه ديال لا كريم. دونك كنستمر في التحريك حتى كنلاحظ ان الشوكولا دابت كامله. دونك كنبقى نحرك ومن بعد غادي نزيدو طريفات ديال الزبده، دونك 8 معلقه كبيره ديال الزبده باش كتعطينا واحد لوغو زوين وكتعطي لا بريونس في داك لا كريم اللي غادي نديرو في الاخر ولا فوق الكيكه ولا فوق لا طارت. دونك غادي نبدا نحرك عاوتاني الزبده حتى كتذوب، وكما قلت لكم راه غير بديك الحراره ديال لا كريم كنقدروا ندوبوا الشكلاط والزبده، دونك بلا ما تعاودوا تردوه فوق البوطه باش ما يتحرقش داك الشكلاط وما تيبقاش لوغو ديالو زوين. دونك غادي نستمر في التحريك حتى تندمج المكونات مزيان مع بعضياتهم، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش غتكون النتيجه ديال لا كريم وكيفاش غنابليكيوها فوق لا طارت ديالنا. دونك دابا خرجنا لا طارت ديالنا من الثلاجه وغادي نوريكم كيفاش غادي يكون الشكل ديالها. دونك غنحاول نحيد داك لو مول باش تشد ليا لا فورم ديالو، وعاد غادي ندير ديك لا كريم اللي وجدت اللي هي كريم شوكولا هانتوما كما كتلاحظوا. دونك انا غير استعملت داك لو مول اللي عندي. باغ كونطخ اللي عنده لي مول ديال لي طارت دايره ولا كيف ما بغيتو ديروا اي شكل تقدروا تشكلوها به، دونك لكم زعما الحريه تقدروا تستعملوا لي مول اللي بغيتو. الوغ فوالا كما كتلاحظوا دابا غادي ندوز لليطاب ديال الشوكولا اللي غادي ندير من الفوق. دونك لا ديرنيير ايطاب في لي كريم هي هذه، غادي نكبها غير بشويه كما قلت لكم. اون فوا توجدوها دونك الا خليتوها راه غادي تولي بحال غادي تقال. دونك من الاحسن اون فوا توجدوها تحاولوا ديروها في لا طارت ديالكم باش كتساعدكم انها تابليكا بسهوله. دونك غادي نبقى نضيف شويه بشويه، ما غنديفهاش في دقه واحده باش ما تهبطليش على الجناب. كما كتعرفوا اللي عندهم لي مول راه غادي يقدروا يكبوا غادي لو مول غيعطيهم لا فورم. دونك انا كنحاول نكب شويه بشويه ونابليكيها فوق لا طارت ديالي. كما كتلاحظوا كتجي كتبري بحال فيها جيلاتين، ولكن هي راه غير ديك الزبده هي اللي عطاتها ديك لا بريونس. دونك من بعد ما كندير الطبقه الاولى غنعاود نزيد الطبقه الثانيه باش كتجي غنيه بالشوكولا من الفوق، وغادي نكمل بهذه الطريقه حتى نكمل لابليكاسيون ديال لا كريم. دونك دابا غادي ندوزو لاخر مرحله واللي هي المرحله ديال التزيين. دونك كل واحد يقدر يزين باي فاكهه عنده، تقدروا تزينوا بالفرامبواز باي حاجه. دونك انا اختاريت انني نزينها بالكيوي والفريز. دونك اللي متواجد عندكم تقدروا ديروه تقدروا تزينوا به لا طارت ديالكم. دونك غادي ناخذ دوك الطريفات اللي قطعتهم نصف دائره ديال الكيوي والفريز كذلك، وغادي نحاول نزينهم بالطريقه اللي بانت لي غادي تجي مع لا طارت. ومن بعد غادي نزيد ديك لاطوش ديال خديت الفورشيت ودرت عليها السكر كلاصي. كنحاول ندير واحد الديكور في لا طارت ديالي، وانتوما ليكم الحريه. دونك كل واحد يقدر يدير لا ديكوراسيون اللي عجباتو باي حاجه متوفره عنده في الدار. دونك كما كتلاحظوا هذه هي النتيجه النهائيه ديال لا طارت. الوغ راه شي حاجه اللي هي سامبل بزاف، كما شفتوا مكونات بسيطه ودغيا كتوجد وكتجي لذيذه لذيذه لذيذه.
وكنتمنى دعموني بلي لايك، واللي عنده شي تعليق يقدر يخليه ليا، اللي عنده شي تساؤل تقدر تخليه ليا في لي كومونتير. اللي اول مره كتشوف هاد لا فيديو ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش اي جديد واي فيديو حطيتها توصلكم. دونك كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم الى اللقاء وحتى الفيديو جديد وفكره جديده ان شاء الله.